الله في عمرك. الله أكبر.
الله يفتح عليك. يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. والذي أخرج المرعى فجعله إلا الله.